I would recommend it لأي حد بيعاني من موضوع الشخير ده especially لو هو بشكل مستمر. لو حد عنده sleep apnea I think ان يعني whether لفكرة الشخير أو لموضوع النفس الأحسن والسليب apnea I believe ان الديفايس ده would really work very well يعني. المين كومبلينت قبل ما اجي كانت الشخير. كان الشخير متواصل فترة النوم اولموست كلها. الحاجة التانية ان النفس ما كانش احسن حاجة يعني. حتى كانت مراتي دايما بتقول ان ساعات بتحس ان هو مش بس ان الشخير كان صوته عالي، ان الواحد ممكن يبقى ساعات بيستراجل ان هو النفس مش احسن حاجة يعني. الماد ديفايس ده هنا كان بالنسبة لي أحسن بكتير علشان يعني it was custom made على شكل سنيني. استلمته من حوالي شهرين واتعودت عليه على طول. I think بعد مرتين أو ثلاثة كنت متعود عليه وكنت بنام كويس يعني. ما حسيتش بأي inconvenience وأنا حاطه يعني. النوم بقى احسن، السليب انتربشنز بقت اقل بكتير. النفس بقى احسن كمان during السليبنج، لان الواحد حتى بيصحى مش مصدع زي ما كان مصدع قبل كده يعني. اول حاجه الابلاينس، الواحد ما بيبقاش متعود شويه ان هو يحط حاجه في بقه قبل ما ينام. انا كنت جربت قبل كده حتى similar appliances بس مش معمولين كاستم ميد على شكل السنان. جربت حاجات قبل كده وكانت مزعجة جدا.